السلام عليكم. بسم الله. اذا هاد النهار غادي نحاولوا نخدموا هاد الداله اللي فيها الين، الداله اف لي اكس كتساوي لي جوج اكس زائد اكس الين دو اكس. تفهمنا؟ دونك لا كيسيون الاولى شنو هي ديتيرميني دي دو اف. دونك نجاوبوا على لا كيسيون الاولى. اذا عندنا دي دو اف حنا شنو كنعرفوا بان الداله الين كتكون معروفه غير بالنسبه ل x supérieur strictement à 0. Donc tel que x supérieur strictement à 0. Donc l'intervalle ديالنا هو 0 plus l'infini. Donc هذه هي لا كيسيون الاولى. دابا غادي نمشيو لا كيسيون الثانيه. لا كيسيون الثانيه شنو هي؟ déterminer les limites aux bornes de d de f. Donc les limites aux bornes de d de f يعني la limite 0 plus la limite 0 plus ديال f لي x و la limite plus l'infini. Donc la limite 0 plus شنو كتساوي ليا؟ la limite 0 plus ديال 2x plus x ln 2x. هذه هي صفر لأن لا عوضنا x بصفر، جوج صفر هي صفر، و x ln 2x هذه راها ليميت اوزيال كنعرفوها هي 0. فهمنا؟ x ln 2x هي صفر غادي تعطيني صفر. دونك هنا اذا شنو كنلقى هنا صفر صافي. دونك هذه هي لا ليميت الاولى، هذه لا كيسيون 1 وهذه لا كيسيون 2. بالنسبه لا ليميت بلس لانفيني، لا ليميت بلس لانفيني، لا ليميت بلس لانفيني de f de x. دونك شنو غتعطيني؟ هي لا ليميت بلس لانفيني ديال 2x بلس x ln 2x. هذه هي بلس لانفيني وهذه براسها بلس لانفيني لان هذه بلس لانفيني وهذه بلس لانفيني. دونك لو تو ايكالا بلس لانفيني. دونك هذه هي لا كيسيون 2. دابا غادي نمشيو لا كيسيون 3. لا كيسيون 3 هي خصنا نعطيو لانتربريتاسيون جيوميتريك ديال هاد لي ليميت اللي حنا لقينا. دونك عندنا بالنسبه لا ليميت الاولى الا لاحظتوا عندي لا ليميت في صفر عطاتني صفر، دونك ما عندي حتى شي انتربريتاسيون هنا. بالنسبه لهنا عندي لا ليميت بلس لانفيني عطاتني بلس لانفيني. اذا هنا بلس لانفيني كتعطيني ماشي ملي كتكون عندي لانفيني وكتعطيني لانفيني سواء كانت بلس ولا موا ولا اللي كان هنا بلس وهنا بلس ولا هنا بلس وهنا موا ولا هنا موا وهنا بلس ولا موا. المهم انا عندي هنا لانفيني وهنا لانفيني. شنو خاصني ندير؟ اول حاجه خاصني نمشي نحسب لا ليميت ديال اف لي اكس على اكس. اذا هي اللي غادي نديرو دابا. اذا خاصني نحسب لا ليميت ديال اف لي اكس على اكس. لا كيسيون 3 نحيدو حتى هذه خصني نحسب لا ليميت بلس لانفيني ديال اف لي اكس على اكس. دونك شنو غادي تعطيني؟ تعطيني لا ليميت بلس لانفيني ديال 2x بلس x ln 2x على x. دونك الا مشيت هنا نعوض اوتوماتيكمون تعطيني لانفيني على لانفيني ولانفيني على لانفيني لا فورم انديتيرمين صافي. دونك الا عوضنا تعطينا فورم انديتيرمين. اذا شنو خاصني نمشي نقلب على اون تكنيك باش نخرج هاد لا لين. لا تكنيك اللي كتبان لي هنايا راهي جو بو فاكتوريزي بار اكس. اذا غادي نعمل باكس. اذا شنو غتعطيني؟ جوج زائد ال دو اكس على اكس. اذا هاد اكس مشات مع اكس. شنو بقات لي؟ بقات لي جوج زائد ال دو اكس. جوج زائد ال دو اكس اذا عوضت هذه بلس لانفيني بلس 2 شنو غتعطيني؟ هي بلس لانفيني. اذا لاحظتوا اف لي اكس في لانفيني عطاتني لانفيني. شنو هي الانتربريتاسيون جيوميتريك ديالها؟ هي شنو عندنا؟ سي اف admet سي اف هي لا كورب de f admet شنو؟ une branche parabolique dirigée vers l'axe dirigé
vers l'axe OY. C'est bon? Donc هذه هي la question 3. دابا غادي نمشيو la question 4. La question 4 شنو هي؟ étudier la dérivabilité en x0 égale 1. Donc أول حاجة خاصني نحسب f de x0. La question 4 f de x0. شنو هي f de x0؟ يعني خاصني نحسب f de واحد. إذا عوضنا هنا واحد وهنا واحد وهنا واحد ln de واحد صفر مضروبة في واحد هي صفر، شنو غادي تبقى لي؟ تعطيني جوج. إذا باش pour étudier la dérivabilité en x0 égale 1 شنو خاصني نحسب؟ خاصني نحسب la limite lorsque x tend vers 1 ديال اش؟ ديال f de x moins f de 1 sur x moins 1. Donc égale la limite lorsque x tend vers 1 f de x هي 2x plus x ln de x moins 2 sur x moins 1. C'est bon? دونك هنا إلا مشيت نعوض غادي تعطيني الفوق صفر والتحت صفر، دونك فورم انديتيرمين. دونك شنو هي ليدي اللي كتجيني هنايا؟ الا لاحظتوا هنا راه عندي هنايا جوج وهنا جوج، دونك يمكن لي نعمل هنا بجوج غير ما بين هادو بجوج. اذا شنو غادي ندير؟ غندير لا ليميت لوسكو اكس طون فيغ 1 ديال 2 فاكتور اكس موان 1 sur x moins 1 plus x ln de x sur x moins 1. إذا إلا لاحظتوا هادي غادي تمشي لي مع هادي، دونك شنو غتبقى لي تما؟ تبقى لي 2. دونك لا ليميت لوسكو x tend vers 1 غتعطيني 2 بلس هادي غادي ندير هي x فوا ln de x على x moins 1. علاش؟ لحقاش هادي ليميت يوزيال كنعرفوها، هادي إيكال 1 واخا. دونك هادي إيكال 1 فوا 1 هي 1 1 بلس 2 هي 3. دونك إذا هنا شنو غادي نقول؟ دونك اف اي ديريفابل بيان سور كيمكن لي ندير كار لا ليميت ديال ln دو اكس على اكس موان 1 في 1 إيكال هادي كنزيدوها. علاش هي كنجوستيفي هاد لا ليميت؟ يعني هادي انا عارفها، هادي ln دو اكس على اكس موان 1 من الاحسن نكتبها. دونك هنا شنو غادي ندير؟ دونك f est dérivable en x0 égale 1. C'est bon? Donc هذه la question 4. نمشيو la question 5. La question 5 شنو عندنا؟ إذا لقينا f ديالنا dérivable في x0 égale 1. إذا شنو هي l'interprétation géométrique ديالها؟ L'interprétation géométrique هي CF admet une tangente فاعل au point. إلا بغيت نسميها par exemple A، لي كوردوني ديالها هي 1 2 هي x0 f ل x0 دي كوا f une tangente T au point 1 A de coordonnées 1 2 l'équation ديال هاد لا طونجونت d'équation. إذا نديرو l'équation ديال شنو هي l'équation ديال لا طونجونت؟ دائما هي f prime de x0 fois x moins x0 plus f de x0. إذا il faut remplacer f prime de x0 راه هي 3 اللي لقينا هنا، هي 3 هادي. دونك نديرو 3 fois x moins x0 اللي هي 1 plus f de x0 اللي لقيناها هي 2. دونك إيكال 3x moins 3 plus 2 اللي هي 3x moins 1. دونك هذا هو، هذه هي ليكواسيون ديال لا طونجونت. دونك هذه لا كيستيون 5.
دونك غادي نمشيو لا كيسيون 6. لا كيسيون 6 شنو هي؟ لا مونوتوني. دونك لا مونوتوني دو اف اوتوماتيكمون خاصني ندير اف بريم ياك. اذا خصني نحسب اوبليغاتوار اف بريم. علاش؟ باش نشوفها الا كانت بوزيتيف راه لا فونكسيون ديالي كرواسونط، والا كانت نيجاتيف راه ليكواسيون اي décroissante. Donc la question 6. عندنا f est continu sur d de f. علاش؟ لحقاش عندنا f راها لا somme de deux fonctions continues. يعني الا خدينا x ليماج ديالها 2x est continu sur normalement راه sur R. علاش sur R؟ لأن نديرها polynôme. et surtout sur l'intervalle sur d de f sur d de f. donc عندي كذلك x l'image ديالها x حتى هي لا ميم شوز بحال هذه حتى هي اي كونتينيو سور اي سورتو سور دي دو اف. علاش؟ لحقاش هي راها بولينوم. يمكن لي نديرها هنايا بولينوم. دونك نفس الشيء غادي نديرو هنايا ياك فونكسيون بولينوميال ولا بولينوم عندنا. وعندنا كذلك x ليماج ديالها ln دو x كنعرفوها اي كونتينيو sur l'intervalle 0 plus l'infini. وحنا d de f ديالنا راه هي 0 plus l'infini. donc continue sur d de f. donc هنا الا لاحظتوا راه عندي لو برودوي دو دو فونكسيون كونتينيو وعندي لا سوم دو دو فونكسيون كونتينيو. دونك خاصني نبريسيزيهم بجوج. اذا غادي ندير لا فونكسيون ديالي اللي هي x ln de x est continue sur d de f car c'est la somme c'est le produit, car c'est le produit de deux fonctions continues. C'est bon. D'abord نمشيو la fonction ديالنا f. دونك هنا شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو f et continue. علاش؟ f est continue sur d de f car c'est la somme de deux fonctions continues. إلا لاحظتوا la somme de deux fonctions continues. دونك حنا بينا لا كونتينيتي دو f. دونك إلا كانت عندنا f كونتينيو راها ديريفابل. دونك f est dérivable. alors f est dérivable. وإلا كانت ديريفابل غادي نحسب لها ديريفابل. دونك شنو خاصني نحسب؟ sur d de f. دونك خاصني نحسب f prime de x. f prime de x شنو هي 2x plus x ln de x prime. هادي كنعرفوها هي جوج باينه ياك. وهادي x ln de x. دونك هنا راه لو برودوي دو دو فونكسيون. دونك حنا شنو كنعرفو قاعده؟ كنعرفو بان u فوا v prime شنو كتساوي لي u prime v plus u v prime. دونك هي القاعده اللي غادي نخدم. اذا شنو غادي ندير؟ بلس x prime. شنو هي x prime؟ هي واحد. دونك غتبقى لي غير ln de x. تفهمنا؟ ln de x لان x prime راه هي واحد زائد x في ln de x prime. و ln de x prime هي 1 sur x. سي بون. دونك الا لاحظتوا هاد x غتمشي مع هاد x شنو غتبقى لي؟ بقى لي واحد. واحد زائد جوج هي 3. اذا غتعطيني 3 زائد ln de x. دونك هذه هي f بريم ديالي. اذا خاصني ندرس الاشاره ديالها
باش نشوفها واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. اذا باش نعرف الاشاره ديال اف بريم دو اكس خاصني بعدا نعرفها فين كتنعدم. اذا اول حاجه غادي ندير اف بريم دو اكس ايكال 0. دونك اف بريم دو اكس ايكال 0 équivaut que ln de x égale à moins 3. واخا c'est-à-dire équivaut que x égale l'expo de moins 3. دونك انا لقيتها كتنعدم في l'expo ديال moins 3. واخا دابا غادي نمشي نشوف فين هي بوزيتيف وفين هي نيجاتيف. دونك كيخصني étudier les deux cas. si x supérieur à l'expo de moins 3 غادي ندخل ln هنا وندخل ln هنا. علاش؟ لحقاش ln كرواسونت. دونك غتعطيني ln de x supérieur à ln de l'expo de moins 3 يعني ln de x supérieur à moins 3 يعني ln de x plus 3 بوزيتيف. إذا إلا كانت ln de x plus 3 شنو هي؟ هي f prime de x بوزيتيف. سي بون. إذا إلا كانت f prime de x بوزيتيف شنو كتعني؟ كتعني بأن f est croissante sur اش من انترفال؟ الانترفال l'expo de moins 3 plus l'infini. دونك ولا لحقاش قلنا هنا سي alors دو يمكن نديرو هنا alors دو. دونك هادي دونك f est croissante sur l'intervalle l'expo de moins 3 plus l'infini. هنا مادام درنا supérieur strictement c'est-à-dire غتعطيني croissance strictement. دونك دابا نمشيو للوتر كوتي. الا كانت عندنا x inférieur، الا كانت عندي x سي x inférieur ou égal نديرو هنا ou égal l'exponentielle de moins 3. دونك لي ميم ديمارش غندخل هنا ln وهنا ln غادي نزيد 3 وهنا 3 وغادي نلقاها هي اف سي. نديرو داكشي كامل x inférieur égal à l'expo de moins 3 اللي هي moins 3 c'est-à-dire ln de x plus 3 est négatif. إذا يعني هنا f prime de x est négatif. واخا alors دو دونك سي بون. دونك هادوك اذا هنا شنو غادي نديرو؟ اف اي هنا لقيناها كرواسونت وهنا غادي نديرو بانها ديكرواسونت. دونك هنايا غادي نديرو اف ولا الوغ اف اي décroissante sur l'intervalle 0 l'expo de moins 3. خدينا الانترفال فيرمي. علاش؟ لحقاش درنا x inférieur ou égal. واخا مزيان هنا درنا supérieur strictement دونك درناه ouvert. دونك دابا نمشيو لا كيسيون 7. لا كيسيون 7 هي طابلو دو فارياسيون. دونك بالنسبه للطابلو دو فارياسيون كنا كنعرفو نديرو طابلو دو فارياسيون 7. اذا شنو عندي؟ طابلو دو فارياسيون عندي هنا x هنا 0 bien sûr هنا plus l'infini. f هنا n'est pas défini في 0 ياك. دونك عندي هنا f prime de x وهنا f de x. اذا عندي لقيت f prime s'annule في l'expo de moins 3. دونك شنو لقيناها في هاد الانترفال نيجاتيف وفي هاد الانترفال بوزيتيف. سيتادير عندي اف ديالي ديكروا وهنايا اف كروا. لا ليميت هنا لقيناها هي 0 وهنا لقينا لا ليميت هي بلس لانفي. وهذه راه خاصني نحسبها. خاصني نحسب اف ديالاش ديال ليكسبو دو موان 3. ليكسبو دو موان 3 اذا هنا الا عوضنا تعطينا جوج ليكسبو دو موان 3 بلس l'expo de moins 3 ln
ديال ليكسبو دو موان 3. دونك شنو غتعطيني هنا؟ غتعطيني جوج ليكسبو دو موان 3 موان 3 ليكسبو دو موان 3. دونك هنايا شنو غتعطيني؟ غتعطيني موان ليكسبو دو موان 3. اذا هنا غادي نجي وغادي ندير موان ليكسبو دو موان 3. سي بون باش نكمل طابلو دو فارياسيون ديالي. سي بون دونك هذه هي لا كيسيون 7. دابا غادي نمشيو لا كيسيون 8. لا كيسيون 8 دونك غادي نمسح هذه وغادي نخلي طابلو دو فارياسيون. اذا لا كيسيون 8 شنو عندي فيها؟ قالك montrer que f de x égale à 0 admet une solution unique sur l'intervalle l'expo de moins 3e. عندي هنا e. دونك sur هاد الانترفال قالك بين بان ليكواسيون ديالنا f de x admet une solution. اذا هنا اوتوماتيكمون كتبان ليا تيوريم دي فالور انترميديير. تيوريم دي فالور انترميديير هنا عندي لونيسيتي اونيك. دونك شنو خاصني؟ لا كونتينيتي ديجا بيناها، عندنا اف اي كونتينيو. دونك داك كونتينيو اللي بينا في الاول راه مهم ما نبقى نخدم بها، غنخدمها انا في الويت ونخدمها حتى في النف. دونك اف اي كونتينيو sur d de f et surtout sur l'intervalle اللي عطاوني l'expo de moins 3e ياك. هيا عندي كونتينيو وعندي strictement croissante et f strictement croissante واخا. دونك شنو عندنا هنا؟ اف كونتينيو اي ستريكتومون كرواسونت سور هاد الانترفال. شنو بقالي؟ بقالي ضرب الصور. دونك خاصني نحسب هاد الاف تاع ليكسبونونسيال ديال موان 3 و اف ديال او. خاصني نلقى بيان سور وحده بوزيتيف وحده نيجاتيف. دونك دابا نمشيو نحسبو اف. دونك اف نتاع موان ليكسبونونسيال ديال موان 3 ديجا حسبناها، هي موان ليكسبونونسيال ديال موان 3 نيجاتيف، و اف ديال او هي غادي نلقاوها هي 3 او 3 او بوزيتيف. دونك الا لاحظتوا الا درنا هذه وحده نيجاتيف وحده بوزيتيف لو برودوي ديالهم نيجاتيف. الوغ دابري لو تيوريم des valeurs intermédiaires, on a f de x égale à 0 admet une unique solution sur l'intervalle exponentiel de moins 3. C'est bon, donc il y a la question 8. D'abord, on va la question 9. La question 9, je vous dis que soit g, il y a la restriction de f sur l'intervalle i, et ou l'exponentiel de moins 3 plus l'infini, montrant que g admet une fonction réciproque définie sur l'intervalle g qu'il faut déterminer. C'est bon? Donc, la fonction réciproque, خاصني جوج ديال les conditions. خاصني f تكون continue et strictement monotone. بالنسبة لي أنا هنا راها f ديالي est continue وعندي راها strictement croissante sur l'intervalle exponentiel ديال moins 3 plus l'infini يعني sur l'intervalle i. دو راها admet une fonction réciproque. إذا شنو غادي نكتبو؟ غادي نكتبو g لأنها g هي la restriction de f بما أن عندنا f est continue sur d de f donc راها g. donc شنو عندنا؟ la question 9 g est continue sur i car c'est la restriction de f sur, et on a g est strictement croissante sur i, donc il admet une fonction réciproque g moins 1 définie
sur J. وشنو هي J دائما؟ هي F de I. و F de I إلا لاحظتو الدالة ديالي عندي كرواسونت، سيتادير صورة مجال بدالة راح نعرفناها. إلا كانت الدالة كرواسونت حافظوا على الترتيب، إلا كانت ديكخوا تعكس الترتيب، إلا كانت كخوا و ديكخوا كناخدو لا فالور ماكس و لا فالور مين. دونك هنايا عندي كرواسونت، دونك ديريكتومون غادي ندير ليماج ديال ليكسبونونسيال ديال موان 3 اللي لقينا هي ليكسبونونسيال موان ليكسبونونسيال موان او على بيسونس موان 3، و لا ليميت بلس لانفيني ديال اف راحنا لقيناها هي بلس لانفيني. دونك الانترفال جي ديالي هو هذا. سي بون. دونك دابا بقات ليا كونستروير لي غراف ديال اف و ديال جي موان 1. اذا بالنسبه لا كيسيون التاليه ديال كونستروير لا كورب ديال سي اف و سي جي موان 1. اذا هنا لاحظتوا بالنسبه للسي اف دائما كنقول لكم السي اف راه طابلو دو فارياسيون. اذا شنو عندنا في الطابلو دو فارياسيون؟ عندنا ليماج نورمالمون اف ني با ديفيني اون زيرو، ولكن الى ادمي اون ليميت اللي هي زيرو. دونك هنا باش كنبينوا بانها ادمي اون ليميت و ني با ديفيني كنديروا هنا دوائر، يعني راها ني با ديفيني في الزيرو ولكن الى ادمي اون ليميت. دونك تما عندي زيرو. اذا من زيرو غادي نمشي ندير البوان ديالي. البوان اللي عندي هنايا ليماج ديال ليكسبونونسيال ديال موان 3 هي موان ليكسبونونسيال ديال موان 3. هيا ليكسبونونسيال دو موان 3 هي هذه، ليماج ديالها هي موان ليكسبونونسيال دو موان 3. دونك هذه هي البوان ديالي. الا لاحظتوا هنا اف بريم في ليكسبونونسيال ديال موان 3 ايكال زيرو. دونك ملي كتكون ايكال زيرو الى ادمي اون طونجونت اوريزونتال. الى لاحظتوا هنا هذا طونجونت اوريزونتال عندي هنايا. دونك عندي لا فونكسيون ديالي ديكخوا من هنا لهنا، اذا هي لا فونكسيون ديكخوا. من بعد كذلك عندي ليماج ديال واحد هي جوج، واحد ليماج ديالها هي جوج. عندنا اون طونجونت انا ما رسمتوش ولكن يمكننا نرسموه. عندنا ليكواسيون ديال لا طونجونت y égale 3x moins 1. دونك لورسك x prend 0 y égale moins 1. دونك غتكون عندي هنايا moins 1 ياك. اذا ليماج ديال زيرو هي موان 1، سيتادير هادي بوان. وعندي البوان ديالي ديال ليماج ديال واحد هي جوج، ليماج ديال واحد هي جوج. اذا يمكن لي ندير لا طونجونت. اذا لا طونجونت غادي يكون عندي كيمر من هاد النقطه ولهادي، تفهمنا؟ دونك عندنا لا طونجونت. الا بغينا نرسمو راه غادي يجينا هنايا اون طونجونت، هنا اون طونجونت. غير هنايا انا صعيبه عليا باش نرسمها، المهم نتوما راه يمكن لكم ترسموها. وراه يمكن لي نيتوديي بالنسبه لا كورب ديالي واش فوق لا طونجونت ولا من تحت لا طونجونت. دونك حنا ما درناش هاد ليتود هادي، دونك ما طلبوهالناش في ليكزارسيس. سي بون. دونك عندنا السي اف، عندي لا فونكسيون ديالي اف كرواسونت، هي كرواسونت. شنو عندي كرواسونت؟ عندنا بلس لانفيني بلس لانفيني، سيتادير شنو هي لانتربريتاسيون هنايا؟ il admet une branche parabolique dirigée vers l'axe OY. دونك الى لاحظتوا خاصني نطلع باراليلومون مع لاكس او y، دونك خاصني نطلع باراليل مع لاكس او y. سي بون. دونك هذه هي السي اف. دابا غادي نمشيو للسي جي موان 1. بالنسبه للسي جي موان 1 دائما شنو كنقول لكم؟ عندي ليماج، يعني هنا الا لاحظتوا ليماج ديال موان 3 هي موان ليكسبونونسيال ديال موان 3 ياك. المهم حنا كنعرفوا بان خاص تكون عندي لا سيميتريك بارابور لاكس y ايكال اكس، لاكس y ايكال. اذا هي باش نسهل عليكم باش ترسموا كيفاش غادي ديروا. كانت عندي ليماج ليكسبونونسيال ديال موان 3 هي موان ليكسبونونسيال ديال موان 3. غير جا عندي في لا فونكسيون ريسيبروك لاكس ليماج ديال موان ليكسبونونسيال ديال موان 3 هي ليكسبونونسيال ديال موان 3. دونك هاي الا لاحظتوا موان، هاي موان ليكسبونونسيال ديال موان 3 قلبنا لها على ليماج ديالها. ليماج ديالها هي هذه، هي ليكسبونونسيال ليماج ليماج قلنا ديال موان ليكسبونونسيال ديال موان 3 هي ليكسبونونسيال ديال موان 3. دونك هنا عندي ليكسبونونسيال ديال موان 3 صافي. دونك هي عندي هذه بوين منين غنبدا. دابا انا لقيت البوين منين غادي نبدا. عندي قبيله ليماج ديال 1 هي 2. دابا غيرجع عندي العكس، ليماج ديال 2 هي 1. هاهي بوين واحده اخرى. كان عندي هنايا طونجونت هوريزونتال، هنا غير جا عندي طونجونت فيرتيكال. بيان سور عندي غير ادروات
غير ادروات ديال ليكسبونونسيال موان 3. علاش؟ لان انا خدام غير على هاد الانترفال ليكسبونونسيال ديال موان 3 بلس لانفي. دونك هو هذا. ومن بعد غادي هادي بوين كومان يعني غيتلاقاو فيها على لاكس ايغريك ايكال اكس. ومن بعد كنمشي نرسم الرسم ديالي. اذا الداله ديالي غادي تجيني هكا. هنا كان لاكس او ايغريك هو برانش بارابوليك. دابا غيرجع ليا لاكس او اكس هو اللي برانش بارابوليك. دونك غادي نمشي باراليلومون مع لاكس او اكس. دونك هذه هي جي موان. اذا كنتمنى ان الشكل يكون مفهوم والتمرين كامل يساعدكم وبالتوفيق ان شاء الله. يلا الله يوفق. بون كوراج.